4، دراسة والموافقة على إحداث مجموعة جماعات ترابية، مجموعة جماعات ترابية. للعلم بعض أنا نوضح بعض الفاعلين ديال المجتمع المدني اللي جا عندي واحد قبيلة قال لي علاش نتوما رفضتوا شركة ديال تدبير النفايات؟ واش سبق لينا رفضنا شي تعرض علينا شي واصبر بلاتي خليني تنكمل. ودابا الخطاب ودابا انت علاش وانا اسمعني، وانا باقي يلاه كنقرا، ودابا قول لي دابا علاش بغيت تحبسني؟ علاش بغيت خليني تنكمل. واش حصل حيت لانه يروج من طرف المجلس الفاشل. اسمعني اسمع قلتوا لي باننا اصبر بلاتي اصبر بلاتي، واش يقول علينا؟ واصبر بلاتي واصبر. نقطتها جات مع الميزانية. شوف شوف بعض الجمعيات، شوف جا عندي واحد قبيلة قال لي اصبر، النقطة تهدت مع الميزانية ها هي اليوم. واحد رئيس جمعية، رئيس جمعية عندي هنا انتوما صوتوا ضد شركة ديال جمع النفايات، وهذا تغيير ما عمرش عرض علينا السيد الرئيس، ما تعرضش علينا. هذه هذه احداث مجموعة، شوف هذه احداث مجموعة. راه خاص نوضح ليه، خاص نوضح لك الشيء. اسمع ما تغلطوش الناس، شوف ما تغلطوهمش، ما تغلطوهمش. شوف ما عمر تعرضت علينا، ما عمر تعرضت علينا شركة. قلت الكيشان الفرنسي ورفضوه، اللجنة هي ديالك رفضته، اللجنة رفضته لان شتي الكيشان الفرنسي وبلغ ترجمه وما تبقاش تخدم عليهم، وما تبقاش تخدم. سيدي المفوض وحده. دابا هادي واش جاي من جمعيات دابا هنا كيكذبوا عليهم، كيقول لهم باننا حنا كنعارضوا. انا من اول المطالبين. شوف في صفقة مع شركة ديال التدبير المفوض، ايوا باش نقول لك. شوف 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 مصوتوش التعقيب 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 عطي القانون. راه كتخربق، راه كتخربق، راه ما كتعرفش السياسة، ما كتعرفش السياسة جماعة. السيد الرئيس راه كتهرب، راه كتهرب. عطينا ناقشوا السيد الرئيس. السيد الرئيس، الرافضون الشركة للنفايات ماشي شركة، لا ماشي شركة، استعملوا هذه، ما تبقاش تعمل على الله، تكذب على الناس. هذه شركة، هذه شركة، هذه لا groupe. واش المجموعة؟ واش بلاتي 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 السيد الرئيس، واش هاد المجموعة ماشي شركة. ماشي شركة، شركة، ماشي شركة. واش الشركة؟ هذه ماشي شركة. يا شنو تصيد؟ ها هو بغينو، ها شوف شوف. لماذا في هذه الجلسة السيد الرئيس؟ ختام ما ختمناش، علاش ما ختمناش؟ ما توفراش الاجواء. ختام النهار في رفض هذه النقطة هذه فيها شي نقاط مهمة لجماعة شباب بني يخلف، منصة للشباب من اجل المساهمة التشغيل بالنسبة للشباب والمواكبه ديالهم، مواكبة حاملي المشاريع. هذه الرفض، وتم الرفض كذلك للنقطة ديال حتى هي كنعرفوا اللي كان كبير وكتعني جماعة بني يخلف، العدد قليل ديال العاملة، الاغلبية خدامين الاعوان العربيين. الاعوان العربيين عندهم واحد الثمن بسيط ما يمكنش منه اكثر من الطاقة ديالو، تراوح حوالي 100 درهم. بغينا نمشيو بهذا التوجه ديال احداث مجموعة جماعة الاشغال. عدد اسباب كيقول لك ماشي شركة، واش حنا ماشي شركة؟ الا حددوا الشركة ديالها النفايات المنزل هي الشركة.